السلام عليكم، معكم سيف. واليوم راح نتكلم في قصة من أروع ما يكون. خليك متابع. في يوم من أيام فبراير، وتحديدا في سنة 2024، كان شاب تايواني بسيط يشتغل كمطور عملات رقمية جالس يجهز لاجتماع مصيري. اجتماع ممكن يغير مجرى حياته بالكامل، يفتح له أبواب وثروة ما كان حتى يحلم فيها، لا في الواقع ولا في المنام. فجأة جاله اتصال من فريق يدعي على أنه تابع لشركة استثمارية ضخمة اسمها فريبك فيزي، واحدة من أكبر صناديق الاستثمار في العالم الكريبتو على مستوى العالم. لكن في مشكلة بسيطة واجهت الشاب، اللي هي أن اللغة الإنجليزية اللي عنده جدا ضعيفة. لكن الفريق إيش قاله؟ ولا تشيل هم، حمل التطبيق هذا في ترجمة فورية وراح نتفاهم بكل سهولة. هنا الشاب فرح ونزل التطبيق على طول، بس اللي ما كان يعرفه أنه هالفريق ما كان له وجود أصلا، وأنه كل الكلام اللي سمعه وكل الوعود كانت كذبة كبيرة. أما التطبيق ما كان إلا حصان رواده، فيروس قاتل وهادي وصامت. وبمجرد ما تنزل التطبيق يتلوث الجهاز، وفي لحظات مجموعة من الهاكرز قدروا يدخلون على كل حسابات الرقمية. تخيل 130 ألف دولار من ال NFTs اختفوا في لحظة كأنها ما كانت موجودة أصلا. وبس عشان تكون في الصورة، ال NFTs هي زي شهادات ملكية رقمية لصور أو فيديوهات تشتريها من الإنترنت وتكون لك، حتى لو الكل يقدر يشوفها يظل اسمك على البلوك تشين كمالك رسمي لهذه الأمور. بس القصة ما انتهت هنا. مو بس ال NFTs اللي راحت، في كمان عملات رقمية قيمتها توصل لمئات الآلاف. لكن هنا صارت المفاجأة الحقيقية، الهاكرز ما كانوا يدرون أن الشخص اللي سرقوه ما كان مطور بسيط. الضحية كانت المالك السري لموقع انكاغنيتو، واحد من أكبر أسواق الويب المظلم والمتخصص في التجارة الغير قانونية. وسرقة أمواله كانت خطوة خطيرة جدا، أثرت على اقتصاد تجارة المخدرات الرقمية في الدارك ويب بالكامل، وأشعلت حرب ما كان لها أحد مستعد. هم سرقوا شخص مو عادي، سرقوا هاكر يعرف باسم فرعون أو فيرون. الحين السؤال، هل الهجوم هذا كان عشوائي؟ ولا في أحد كان يعرف حقيقته وضربه في أضعف نقطة؟ بس من هو فرعون؟ وكيف قدر يوصل لأعماق الدارك ويب ويصير واحد من أكثر الشخصيات المكروهة هناك؟ لو تبغى تعرف قصة فرعون، تابع معاي الفيديو للنهاية، لأن القصة حرفيا خرفن العقل. يا عزيزي المشاهد، نحن الآن ما بدأنا القصة، هذه فقط كانت مقدمة بسيطة للأشياء اللي الحين جاية. ولا تنسى يا صديقي أن تضغط اللايك وتشترك بالقناة، لأنه في كثير يشوفون الفيديو ويندمجون في القصة وينسون يسوون لايك أو يشتركون. فادعمني بلايك واشتراك وخلونا نبدأ في القصة. في يوم 12 مارس من عام 2022 في تايوان، كان في شخص غامض يعرف باسم فرعون، أو زي ما ينطقونها فيرون. مو بالمبالغة إذا قلت لكم أن هالشخص يعتبر من أذكى وأخطر العقول اللي ظهرت في عالم الويب المظلم. وفي هاللحظة تحديدا كان توه مخلص تصميم مبدئي لمشروع جديد، مشروع شكله بسيط من بعيد، متجر إلكتروني اسمه سير في العمل. لكن يا عزيزي المشاهد لا تنخدع بالاسم، هذا مو متجر عادي. التفاصيل اللي كانت فيه كانت دقيقة جدا، قوائم بائعين ومشترين، رموز مشفرة، مفاتيح البي جي بي وخواتم الاي بي اي. ولكن الأخطر انه كل شيء كان مجهز ليشتغل على الدارك ويب. طبعا انا اعرف ان اغلبكم او نصكم ما يعرفون ايش هو الدارك ويب. خلونا اشرح لكم ايش هو الدارك ويب. هو شبكة مظلمة ما تقدر توصل لها من المتصفح العادي، يعني لازم تستخدم ادوات مثل تور عشان تفتح بوابة لعالم ثاني، عالم ما تشوفه محركات البحث، مليان اسرار، ممنوعات وجرائم ثقيلة جدا العقل ما يتحملها. اذا يا عزيزي المشاهد، السؤال هنا ايش؟ عزيزي المشاهد، السؤال هنا وش ينباع في هذا العالم؟ أنا بخبرك، كل شيء يخطر في بالك من مخدرات وأسلحة ووجهات مزورة، أدوات اختراق، وحتى بشر. يعني كل شيء يباع ويشترى بعيد عن أعين القانون. إذا بطل قصتنا إيش كان يسوي؟ فرعون كان يراقب السوق عن قرب، شاف سقوط أسواق ضخمة مثل ألفاباي وسكيل رود، لكن بذكائه لاحظ أن السبب الرئيسي لسقوطه هو أنها تبيع كل شيء، وهذا الشيء كان يجذب أنظار السلطات بسرعة. فقال بينه وبين نفسه، ليش ما أركز على منتج واحد عليه طلب عالي؟ والنتيجة كان انجوتين ماركت، متجر متخصص في بيع المخدرات، اسم يوحى بالغموض والتخفي وألا وجود.
وبمجرد دخولك للموقع تحس انك انتقلت لعالم موازي. لكن مهما بلغ الذكاء الشخصي تبقى الاغلاط واردة. وغلطة فرعون كانت بسيطة جدا لكنها قاتلة. بعد ما انهى تصميم المخطط الكامل للسوق قام حفظه ثم ارسله لنفسه عبر بريده الشخصي في الجيميل. لحظة ابغاك هنا توقف شوي وتتذكر نقطة مهمة. ارسل المخطط كامل لبريده الشخصي على جيميل. الخطوة شكلها بسيطة صح؟ لكن تعال وشوف وش ممكن يصير لما جهاز امني الكتروني يعثر على هالمعلومة. تبغى تعرف كيف انفضح؟ ومين الشخص او الجهة اللي كشفته؟ كل هذا راح نتكلم عنه الحين. بس قبل لا نكمل اضغط اشتراك ولايك لان كثير منكم يتابع ويندمج وينسى اعيد واكرر ينسى الاشتراك في القناة. في احد ايام نوفمبر من عام 2020 ظهر موقع جديد في الدارك ويب اسمه انكوجنيتو ماركت. موقع غريب جدا ما احد سمع فيه من قبل لكنه كان مصمم باحتراف. وراه شخص اغرب. هذا الشخص دعا عدد محدود من المستخدمين للدخول والتعرف على هذا الموقع، وبعد 24 ساعة بالضبط اختفى تماما. لكن ما مضى وقت طويل الا وظهر مرة ثانية. رجع ليجاوب بنفسه على كل الاسئلة اللي طرحتها النخبة المدعوة للموقع. تكلم بثقة وقال بصراحة هذا الموقع عبقري فيه أعلى درجات الخصوصية وأي شخص منكم يقدر يبيع ويشتري بكل أمان. وفجأة كشف عن نفسه الاسم فرعون وقال أنه المشرف العام والمحرك الرئيسي للموقع، وأن هذه مجرد بداية واحدة من أخطر وأغرب وأعنف الملاحم في تاريخ الويب المظلم. لكن لحظة، من هو فرعون أصلا؟ وليش كل هالسرية؟ وش الهدف الحقيقي من انكوجنيتو ماركت؟ وش الخطط اللي ناوي ينفذها من خلاله؟ خلونا نوقف عند فرعون شوي وننتقل لشخص ثاني ما يقل عنه خطورة اللي هو بين تاجر مخدرات معروف في الويب المظلم. ما يعترف بالحدود، دايم يدور على طرق للتوسع وزيادة أرباحه. وفي يوم جاله اتصال غريب من شريكه وقال له في سوق جديد اسمه انكوجنيتو هو فاتح أبوابه ويبحث عن بائعين جدد. بالنسبة لبين هذه كانت فرصة ذهبية. بدون تردد دخل على الموقع وسجل كمستخدم، لكن اكتشف ان التسجيل العادي مو مثل التسجيل كبائع. علشان تصير بائع لازم تسوي شيء يسمونه طلب عمل. اي نعم، في الدارك ويب لازم تقدم سيرة ذاتية لتاجر مخدرات وتكتب خبراتك وتقييماتك من أسواق ثانية وتوصياتك، وترفق رسالة مشفرة باستخدام نظام يسمى البي جي بي. هالسيرة ترسل لفريق انكوجنيتو وهم يحللون كل شيء بدقة، وإذا اقتنعوا طبعا راح يقبلونك. رجعنا لبين، جلس يوم كامل يجهز ملفه، أرسل كل شيء وقال خلاص انتهى الموضوع. لكن لا، في خطوة ثانية عشان تتأكد انك جدي لازم تدفع رسوم دخول. المبلغ يتراوح بين 300 إلى 1500 دولار حسب سمعتك، والدفع بس يكون عن طريق العملات الرقمية البيتكوين أو المونيرو، ولا في تحويل ولا بطاقات ولا أي شيء يترك أثر. بيندفع وانتظر، وثاني يوم فتح حسابه ولقى رسالة من فريق انكوجنيتو تم قبولك. لكن هنا نوقف شوي، كيف أرسلوا الرسالة له؟ كيف تأكدوا أنها توصلهم هو بس؟ هنا يدخل واحد من أقوى أنظمة التشفير في العالم اللي هو البي جي بي، خصوصية جيدة جدا. وهذا يا صديقي مو مجرد برنامج، البي جي بي هو نظام تشفير معقد يعتمد على مفاتيح رقمية خاصة. الرسائل اللي ترسل فيه مستحيل تنفهم إلا من خلال المفتاح الصحيح. حتى لو جهة أمنية اخترقت الرسالة ما راح تفهم منها شيء، كلها رموز مشفرة ومعقدة ما تنفك أبدا بدون المفتاح. عشان كذا الهاكرز ومجرمي الويب المظلم يعشقونه، والشرطة والسلطات تكرهه لأنه ببساطة ما يقدر يكسر. لكن السؤال المرعب هنا، حتى لو أنت بريء ومالك أي علاقة بالدارك ويب، هل بياناتك فعلا آمنة؟ هل ممكن يوم من الأيام تكتشف أن معلوماتك الشخصية موجودة هناك وأنت ما تدري؟ اكتبوا لي في الكومنتات آراءكم الشخصية بخصوص هذا الموضوع. خليني أصدمك شويتين. شركة TNT العالمية تعرضت لاختراق مؤخرا وتم تسريب بيانات أكثر من 73 مليون عميل حول العالم. أسماء، إيميلات، كلمات مرور، كلها طاحت في يد القراصنة. وهذا يا عزيزي المشاهد مو هو حادث فردي،
بل صار اتجاه عام 80% من المستخدمين حول العالم عندهم جزء من بياناتهم مكشوف في الويب المظلم. والسبب بسيط جدا، أغلب الناس يستخدمون نفس الإيميل والباسورد في كل مكان، من حساباتهم الشخصية إلى حسابات العمل، لأن القراصنة ما يحتاجون يخترقون الشركة بنفسها، يكفي يسرقوا بيانات موظف عادي ويستخدمون نفس الإيميل والباسورد عشان يدخلون على الشبكة. ومن هناك تفتح لهم أبواب لمعلومات حساسة، أموال وأسرار، وتعب سنين ممكن يروح في لحظة. فإيش الحل؟ الحل بسيط جدا بس كثير يتجاهله. استخدم كلمات مرور قوية مختلفة وما تنكسر أبدا، تكفى لأجل نفسك لا تستهين. نرجع الآن لبين، تاجر المخدرات في إنكوجنيتو ماركت. بين كان يكبر والطلبات تنهال عليه من كل مكان، وصار الوضع أكبر من قدراته. فإيش سوى؟ وسع نشاطه، اشترى معدات، إضاءة، أسمدة، تربة، أجهزة فحص، أدوات قياس، حموضة، وكل شيء. استأجر مستودع صغير في قرية نائية وبدأ يزرع ويصنع المنتجات بنفسه. شغل احترافي. بس في نفس الوقت كان إنكوجنيتو ماركت يكبر معاه خطوة بخطوة. السوق بدأ يسمع لها الناس، والسبب طريقة الإدارة القوية اللي يشرف عليها شخص واحد اسمه فرعون، بطل قصتنا اليوم. كل شهر تقريبا ينزل تحديث جديد للسوق، تحسينات، حماية، ميزات جديدة، والمجتمع صار يحترم فريق إنكوجنيتو أكثر وأكثر. وفي نفس الوقت كانوا صارمين جدا مع المحتالين. مثال، بائع اسمه WSB عرض منتجات بأسعار خرافية، لكن الناس شكت فيه. التقييمات السلبية بدأت تتراكم، وشكوى ورا شكوى، إلى أن الفريق السوق قرر يراجع ملفه. النتيجة كارثة، عنده 50 طلب ما تم تسليمها، 30 طلب متنازع عليه، تقييم سلبي تجاوز 300 نقطة. طبعا القرار كان واضح، حظر نهائي ومصادرة كل الفلوس في حساباته، ورجعوها للعملاء المتضررين. حتى لما حاول يشتكي المجتمع فضحه أكثر، طلعوا سجله في أسواق ثانية كلها احتيال. وهنا الفرق، إنكوجنيتو قالها بوضوح، أي باع نصاب برا السوق بدون أي نقاش. وفي الوقت اللي كانت أسواق ثانية تنهار واحدة ورا الثانية زي دارك كود ووايت هاوس وغيرها، بدأ إنكوجنيتو ياخذ مكانه ببطء لكن بثبات. لكن خلونا نوقف لحظة ونسأل نفسنا، من هو فرعون؟ مين الجهة اللي تدير كل هذا الذكاء والتنظيم؟ وهل السوق هذا مجرد مرحلة ولا فخ قاعد يتجهز في صمت؟ الدارك ويب يا جماعة مليان أسرار. تخيل معي في 5 أبريل من نفس السنة السلطات الألمانية طلعت وأعلنت عن واحدة من أكبر عمليات في تاريخ الجرائم الإلكترونية. تمت عملية مشتركة مع وزارة العدل الأمريكية، والنتيجة إغلاق سوق هايدرا ماركت، السوق الأضخم والأطول عمرا في تاريخ الدارك ويب. هايدرا ما كان سوق عادي، كان حرفيا يبيع كل شيء. تبغي RPG يعطيك RPG مفكك عشان تجمعه بنفسك، تبغي مخدرات، سرقة، عنف، موجود وبكميات مخيفة، حتى هويات مزورة للي يبغى يختفي تماما. مع كل هذه الجرائم كان دخول هايدرا سهل جدا، يعني أي مستخدم بسيط يقدر يدخل ويتصفح ويشتري، وكل شيء يتم تحت غطاء مشدد من التشفير مثل تور والVPN. لكن مع الوقت العدالة تحركت وتم إغلاق السوق على يد FBI، والرسالة كانت واضحة، ما في مكان تقدر تهرب له، لو عدنا هدف راح نطاردك ونوصلك ونصطادك. بس يظل السؤال المخيف، هل فعلا تم إغلاق كل شيء؟ ولا في نسخة أقوى وأخطر قاعدة تتشكل في الخفاء؟ هل إنكوجنيتو ماركت مجرد سوق ولا بداية شيء أعمق وأغرب؟ تابع القصة لأنه الأحداث الجاية راح تكشف لك وجوه جديدة ونوايا أغمق مما تتخيل. طبعا لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وتحط لايك، لأن دخلنا عالم ما له قاع. وهنا نجي للسؤال الأكبر، كيف قدر مكتب التحقيقات الفيدرالي الFBI يخترق طبقة التخفي الهائلة اللي كانت متحصن فيها الفرعون؟ ببساطة، لو كان الFBI قدروا يحددون العناوين المرتبطة بمحفظته المشفرة، بيصيرون قادرين يتبعون حركة الأموال ويفكون خيوط اللعبة. لأن أي خطوة باتجاه منصات التداول الرقمية اللي تطلب توثيق الهوية المعروف بعملية KYC تعتبر هذه مصيدة.
هالمنصات تطلب منك تقديم بياناتك الشخصية، وإذا وصلت الجهات القانونية للمعلومات البنكية المرتبطة بالحساب فالموضوع ينتهي والهوية تكشف. لكن فرعون ما كان غبي، ما أرسل البيتكوين من محفظته الأصلية اللي كانت في شبكة إنكوغنيتو مباشرة للبورصة. طبعا لا، يعني هو لعبها بذكاء تام. أول شيء حول بيتكوين لمحفظة بسيطة، ومن هناك أرسله لخدمة تبادل العملات مجهولة الهوية، وبدل البيتكوين بعملة اسمها مونيرو. مونيرو هذه عملة مصممة من الأساس عشان تكون غير قابلة للتتبع، يعني شبح إلكتروني حقيقي. بعد عملية التبديل صار معاه مونيرو وأرسلها إلى البورصة وباعها مقابل $1، وكأن ما صار شيء. عملية غسيل أموال محكمة مدروسة تصعب ملاحقته حتى على أقوى فرق التتبع. لكن هل مشت الأمور مثل ما خطط لها؟ طبعا الجواب لا. في 15 مايو 2022 شخص يعرف باسم باور دخل على منتدى مظلم اسمه دريد وكتب منشور غريب جدا، اشتكى فيه أن أحد خدمات التبادل اللي كان يستخدمها لغسيل البيتكوين رفضت تماما، وقالوا له بشكل مفاجئ أن أمواله مصدرها أنشطة مشبوهة وتمت مصادرتها مباشرة بدون أي تبرير. والأغرب أن بارو بنفسه كتب عن اللي صار بالتفصيل في المنتدى. الناس ما انتبهوا، بس ال FBI كانوا يتابعونه هناك من قبل، وبهذا المنشور حرفيا هو قدم لهم المفتاح الذهبي. بعدين اتضح بارو ما هو إلا فرعون نفسه، يعني مغير شخصيته. في المنشور ذكر توقيت المعاملة وقيمة البيتكوين اللي أرسلها، وهذه التفاصيل الدقيقة كانت كل ما يحتاجها للمحققين. بدأوا يتتبعون العملية ولقوا أن عنوان التحويل مرتبط بمحفظة اسمها محفظة المشرف أدمن والت، واللي بدورها مرتبط مباشرة بمحفظة البنك الرئيسي في شبكة إنكوغنيتو. وش يعني هذا؟ يعني المحفظة هذه كانت تستقبل أرباح من صميم الشبكة من القمة، لكن الغلطة الأكبر ما كانت هنا. واحدة من العناوين المرتبطة بمحفظة المشرف استخدمت لدفع مبلغ جزئي لشراء 4 نطاقات دومينات، يعني 3 من النطاقات كانت مرتبطة بأسواق الدارك ويب، كارثة بحد ذاتها. لكن الرابع كان مختلف. النطاق الرابع وصف في التحقيقات أنه على الأرجح موقع شخصي يحتوي على تفاصيل فعلية عن المالك، وهذا بحد ذاته كفيل يهدم أي تنظيم سري. ومو بس كذا، اللي دفع المبلغ لهذا النطاق الشخصي كان حساب مسجل في بورصة تتطلب رمز الKUC، وشاركت محفظة المشرف فيه بتحويل صغير جدا، يعني تقريبا 0.00501 بيتكوين، يعني تقريبا $23. مبلغ بسيط جدا بس أثره كان عظيم. ليش يسويها؟ هور ولا استهتار ولا في شيء ثاني ما نعرفه؟ المهم التحويلة الصغيرة كانت مفتاح اللي ربط مباشرة بين المحفظة اللي تستقبل أرباح إنكوغنيتو وبين حساب موثق بهوية حقيقية. وهنا تدخلت السلطات، أجبر البورصة تعطيهم بيانات الحساب الموثق، وطلع أنه يرجع لشاب تايواني عمره 23 سنة اسمه لين ريانغ. لكن ما وقفوا هنا، اكتشفوا أن لين يملك حساب في موقع ونفس الاسم كان مرتبط بالنطاق الشخص الرابع، يعني كل الخيوط كلها تؤجل لشخص واحد اسمه لين ريانغ. ومن هنا بدأت النهاية. فرق التحقيق بدأت تتسلل لحياة لين، حساباته البنكية، سجلات إلكترونية، نشاطه على وسائل التواصل الاجتماعي، وحتى مشروع تجاري يرتبط باسمه وهويته الرقمية. كانوا يراقبونه لحظة بلحظة، لكن رغم كل هذا ظل السؤال الأكبر معلق بدون إجابة. هل لين فعلا هو فرعون؟ وش حجم الشبكة اللي خلفه؟ هل في ناس أذكى وأخطر؟ ما زالوا يتحركون في الظل بصمت. وفي صباح هادي بتاريخ 19 يوليو من نفس السنة كان لين جالس في المطبخ يحضر لنفسه كوب قهوة سريع، يمكن ناوي يبدأ يوم بهدوء، لكن ما كان يدري إن هذا الكوب بالذات بيكون آخر لحظة رايقة بحياته. فجأة نغمة إشعار تنبه جواله، نظرة بسيطة كانت كافية تخليه يرتبك. وش اللي صار؟ موقع إنكوغنيتو بكل بساطة اختفى تماما. الخوادم توقفت، الموقع صار خارج الخدمة، لا العملاء يقدرون يدخلون، لا البائعين، ولا حتى هو. حاول لين يفهم هل هو خلل فني، هجوم إلكتروني، مشكلة في الشبكة؟ لا. فتح لابتوبه، دخل على جوجل، صار يكتب استفسارات يمين يسار، يحاول يلتقط أي تفسير. لكن في وسط هالارتباك ارتبك غلطة قاتلة، غلطة أغلبنا ممكن يسويها بدون ما ينتبه.
نسى يطلع من حسابه الشخصي في الجيميل وظل يبحث من خلاله والمفاجأة السبب الحقيقي لانهيار موقع انكوغنيتو ما كان خلل عشوائي. لا يا صديقي، اللي صار انه الاف بي اي قدروا يوصلون للخوادم اللي يشتغل منها هذا الموقع، اخترقوها شلون، وش التقنية اللي سووها، مين اللي دلهم، ما حد يعرف التفاصيل. لكن الواضح ان العملية كانت منظمة ومحكمة لأقصى درجة. وبعد ما سيطروا على الخوادم بدأوا يفتشون داخلها، والمفاجأة لقوا أن لين بغباء أو بتهور سبق وذكر اسمه فعليا في أحد السيرفرات، وعرف عن نفسه أنه شخص يقدم خدمات للأسواق السوداء في الدارك ويب. يعني الرجل فعليا فضح نفسه، وهنا يبدأ فصل النهاية. هل كان لين تحت المراقبة من زمان؟ هل هذا السقوط كان مخطط له من البداية؟ وإذا كان فرعون فعلا هو لين، فهل كان لوحده؟ الاف بي اي نسخوا كل شيء، كل ملف، كل مستخدم، وكل محادثة، كل عناوين البيتكوين المرتبطة بالموقع، ما خلوا شيء ابدا. واللي بعدها هو اللحظة اللي كل شيء فيها انقلب. يعني بعد ما سيطر الاف بي اي على خوادم موقع انكوغنيتو، الكارثة الحقيقية بدأت تطفو على السطح. اللي حصلوه مو بس ملفات الموقع ولا بس السيرفرات، لقوا كنز معلوماتي كبير، بيانات دقيقة لكل البائعين، قوائم العملاء وتفاصيل كل عملية بيع وشراء، وكذلك التقييمات، وكل حركة صارت في السوق محفوظة لحظة بلحظة. والمصيبة الأكبر أنه لين وفي قمة التوتر كان يبحث في جوجل عن حلول لمشكلة السيرفرات، وكل شيء يسويه يظهر مباشرة أمام الاف بي اي، لأنه شغال من حسابه الشخصي في الجيميل اللي هم أصلا فاتحين عليه. يعني هو يحاول ينقذ السوق، كان فعليا يعطيهم أدلة بيده. ومع كل عملية تفتيش داخل بريده تظهر مفاجأة جديدة، الصاعقة الكبرى. لقوا إيميل أرسله لين لنفسه بتاريخ 12 مارس من عام 2020. المحتوى رسم تخطيطي دقيق يشرح طريقة عمل موقع انكوغنيتو بالكامل خطوة بخطوة. وش كان يفكر فيه؟ ليش أرسله؟ وليش ما مسحه؟ هل كان مطمئن لدرجة أنه ما تخيل أبدا أنه يوصلون له؟ أو نسى ببساطة وفتح على نفسه باب النهاية؟ النتيجة كانت واضحة، كل الأدلة كانت تشير إلى شخص واحد، لين ريانج، أو الفرعون أو فارو، الاسم اللي كان الكل يهمس فيه والكل يعرفه، بس ما أحد كان يعرف مين وراه. هل انتهت القصة الحين؟ أنا راح أجاوبك، لا، بعد القصة مستمرة. هل سقوط لين يعني نهاية السوق؟ طبعا لا. ولا في شخص ثاني مختبي يستعد يرجع كل شيء من جديد؟ خلكم مواصلين الفيديو. أغسطس 2023 ألمانيا، ولاية نوردارين، من بين 12 ولاية ألمانية، هذه تحديدا كانت موطن تاجر غامض، شاب معروف في أوساط السوق. لكن نشاطهم ما كان بسيط أبدا، كان اسمه في السوق بن، ويبيع أعشاب ومخدرات، لكن مو بائع عادي. هذا الشخص ماكينة أرباح، يوميا يعالج عشرات الطلبات، أرباح توصل آلاف الدولارات أسبوعيا. ومن خلال موقع انكوغنيتو وصل إلى القمة. خلال سنتين صار من أعلى البائعين تقييما، وصورته تطلع بلوحة الشرف الخاصة بالموقع. الناس كانوا يثقون فيه، يطلبون منه ويرجعون له. لكن السؤال الحقيقي، وش كان يسوي بالفلوس؟ بن كان كل شهر يسافر لشرق أوروبا ويسحب أرباحه من أجهزة الصرافة للعملات المشفرة، وهو مغطي وجهه بالكامل. ولو أحد سأله عن مصدر الفلوس، جوابه دائما واحد: عندي صندوق ائتمان في جزر كايماك. لكن اللي بن ما كان يعرفه إنه في نفس الوقت الاف بي اي كانوا فاتحين تحقيق شامل في بائعي موقع انكوغنيتو، ومن ضمنهم هو. هل هذا أسوأ شيء صار له؟ لا، الأسوأ لسه ما بدأ. فريق من الهاكرز كان يخطط لأكبر عملية اختراق في تاريخ الدارك ويب. والسؤال اللي لازم ينطرح الآن، هل بن كان الهدف؟ هل خطة الهاكرز نجحت؟ ولا الاف بي اي سبقوهم للحركة؟ في ليلة ساكنة من ليالي أكتوبر من عام 2023، الساعة كانت متأخرة والدنيا هدوء مطبق، لكن على أحد خوادم الإنترنت المظلم كان في اجتماع غير عادي أبدا. مجموعة من القراصنة بدون أسماء، بدون وجوه،
ناس وجودهم بالكامل قائم على السرقة والتخطيط الذكي، وهدف الليلة الشخص اللي قلب الإنترنت المظلم رأسا على عقب، لين ريانغ. بس ليش؟ السبب كان واضح بس خطير. لين كان نشيط جدا على تويتر أو إكس الآن، يتكلم بكل جرأة عن تداولاته في العملات الرقمية، يشارك أرباحه، خسائره، صور لحساباته كلها، وكان يفتخر بكونه من كبار المتداولين على منصة باينس في المستوى الثالث من كبار العملاء الVIP 3. كان هذا كنز مفتوح للقراصنة. أحد أفراد العصابة طرح سؤال بسيط: ليش ما نستهدفه؟ واضح أنه عنده فلوس والتقرب منها مو مستحيل. ومن هنا بدأت خطة الاختراق. الخطوة الأولى: اختراق مشروع وهمي. طوروا تطبيق اسمه XI. من برا شكله تطبيق اجتماعات مثل زوم، بس جواه كان فخ قاتل. التطبيق كان يحتوي على ميزة ترجمة فورية وهمية، وكانت الحيلة انك تثبته على جهازك، وبمجرد ما تفتحه يزرع ملف تجسس ينسخ كل بياناتك، يسحب محافظك المشفرة ويفتش في كل زاوية بجهازك بدون ما تحس. لكن المشكلة كيف يوصلون للين؟ هنا دخلوا مستوى أعمق من الخداع. انتحلوا هوية شركة استثمار حقيقية مشهورة في عالم الكريبتو، سرقوا بيانات دخول موظفين حقيقيين، وبدأوا يتواصلون مع لين كأنهم مستثمرين مهتمين بمشروعه. العرض كان مغري جدا، اجتماع خاص، صفقة ضخمة ومستثمرين كبار، وتم تحديد الموعد بتاريخ 8 فبراير من عام 2024. المكان: سانت لوسيا، جزيرة صغيرة في البحر الكاريبي، معروفة بجمالها لكنها نادرا ما تكون موقع اجتماعات استثمارات. هل هذا الاجتماع مصادفة؟ ما نعتقد. لين بحكم عمله السابق مع وزارة الخارجية كان له نشاط مشترك مع حكومة سانت لوسيا، وهنا وافق بسهولة. قبل اللقاء المستثمرين طلبوا منه تثبيت تطبيق XI بحجة مشاكل في اللغة. صدقهم، نزلوا التطبيق، ثبته، ومن هاللحظة بدأ كل شيء ينهار. الجهة اللي كانت تتواصل معه اختفت تماما، ما في رد ولا تفاعل. حاول يتواصل ولا حياة، وبعد دقائق بدأ يلاحظ الكارثة. محافظ العملات المشفرة اختفت واحدة ورا الثانية. من ضمن اللي اختفت NFT نادرة جدا، يقال انه يقدر بالآلاف دولارات ويمكن اكثر. لكن الاخطر انه كان في شك ان اموال ضخمة من ارباح انكوجنيتو انسحبت في نفس اللحظة. المعلومة غير مؤكدة لكنها مرعبة لو صحت. هذه السرقة مو سرقة عادية. اللي صار يصف البعض بأن أكبر تحول في الجريمة الرقمية على الدارك ويب، لكن الأسئلة تكبر: هل القراصنة يشتغلون لحالهم؟ ولا في جهة داعمة تقف وراهم؟ ليش سانت لوسيا؟ وليش لين بالتحديد اللي نعرفه أن حتى لين بخبرته انخدع؟ العالم الرقمي اليوم ما عاد مجرد سوق أو فضاء حر، صار مسرح حروب. كل ضغطة زر ممكن تكون رصاصة رقمية، وكل واحد منا ممكن يصير فريسة. وبعد أيام من الاختراق نرجع لبن تاجر المخدرات الألماني يحاول يسحب أرباح من بنك انكوجنيتو، لكن ما في شيء يوصل. الأموال اختفت، التحويلات ما تنفذ، وحتى سجل المعاملات صار مزيف. ناس كثيرين بدأوا يشتكون، كل السحوبات فشلت، والموقع تصرفاته صارت غريبة ومشبوهة. فجأة بدأت تطلع إشاعات: هل تمت سرقتنا؟ هل مدير السوق أو أحد المتحكمين فيه سحب كل الفلوس من محافظ المستخدمين واختفى؟ ولا في أحد أكبر ورا السالفة؟ هنا نوقف شوي عند رقم مرعب، رقم لازم نكشفه، رقم يشرح حجم الكارثة اللي صارت. خليكم كملين الفيديو، اكشف الرقم، ومن هو المتهم الحقيقي ورا الخيانة داخل انكوجنيتو. مين تتوقع المتهم الحقيقي وراء الخيانة داخل انكوجنيتو؟ الرقم المخيف كان بسيط في شكله ومرعب في معناه: 250 ألف مستخدم و100 ألف بائع كلهم داخل انكوجنيتو. منهم من استثمر جزء من أمواله، ومنهم من وضع كل ما يملك في بنك السوق. يعني ببساطة لو كان في احتيال فعلا فالمبلغ المسروق يتراوح بين 5 إلى 10 مليون دولار أمريكي. لكن في عالم الإنترنت المظلم ما في شيء أكيد إلا لما تظهر الفضيحة الحقيقية.
في خضم الشائعات المتفجرة، فرعون الاسم المستعار للمسؤول عن انكوغنيتو يطلع برد رسمي قال فيه: نحن نعمل على الموضوع ولسنا محتالين. لكن الرد كان أبرد من أن يطفئ نار القلق. ومع مرور الأيام جاءت الضربة الحقيقية. المنتدى الأشهر في الدارك ويب دريد يهتز بمنشور ناري. هج بانتر مؤسس المنتدى نفسه يكتب منشورا صادما: نعم، انكوغونيتو نفذوا عملية احتيال، نعم الأموال سرقت، لا تحطوا ولا دولار واحد في بنكم بعد اليوم. المجتمع كله توقف، لكن هاج ما وقف عند هذا الحد، فجر مفاجأة أقوى. فرعون حاول يرشيني. قال إنه فرعون عرض عليه رشوة من خلال موقع تابع لهم يسمى DNL. الطلب، وش قال له الطلب؟ يحذف كل ما يخص انكوغونيتو من المنتدى دريد ويسكت. لكن هاج رفض بكل صراحة: ما أبيع نفسي ولا يشتروني. الضربة المرتدة. دارك نت لايف تنشر بيان ترد فيه على هاج: كل اللي قاله مجرد تشويه سمعة، هذه حملة موجهة ضد انكوغونيتو ودي&ال. لكن اللي صار بعدها هو اللي قلب الطاولة. فجأة DNL يغلق خاصية التعليقات تماما. هل كان يهربون من مواجهة الجمهور ولا كان يخفون شيء أعمق؟ الناس انقسمت: فريق يصدق هاج بانتر والصوت الضمير في الدارك ويب، وفريق يصدق DNL ويرى أن كل اللي صار مجرد فوضى معلومات. لكن النار اللي تحت الرماد ما تهدأ، والحقيقة تنتظر يوم تنفجر فيه. وفعلا في يوم 10 مارس الشخص اللي عرفناه سابقا باسم لين يظهر أخيرا على منتدى دريد ويصدم الجميع. قال لهم بصراحة: الاحتيال اللي صار حقيقي. لكن الغريب ما في اعتذار، ما في أسف، ما في حتى تبرير. اللي صار بعده كان مرعب. في رسالة منشورة داخل موقع انكوغونيتو ظهرت هذه العبارة: كنا متوقعين أنكم تنتظرون أخبارنا الأخيرة، لكن عندنا مفاجأة سيئة للجميع. الرسالة ما كانت إعلان اعتذار ولا حتى توضيح، كانت تهديد صريح. قال لين إنهم طوال السنوات الماضية كانوا يجمعون بيانات المستخدمين، كل الطلبات، كل التفاصيل المعاملات، كل الرسائل الخاصة، سنين من البيانات الحساسة. وبعدين قالها بوضوح: إذا تسرب أي واحد من اللي صار لجهات أمنية أو الشرطة، تذكروا كل بياناتكم معانا. وبالأرقام: 557 ألف طلب، 862 ألف معرف معاملات رقمية. وهدد أن كل هذه البيانات راح تسرب علينا في نهاية مايو. هنا الخط بين السوق السوداء والجريمة المنظمة اختفى، وأسئلة مرعبة بدأت تطفو. هل كانت انكوغونيتو مجرد منصة أم مواجهة لعصابة محترفة؟ مين فعلا فرعون؟ هل هو شخص واحد ولا فريق دولي متكامل؟ وإذا كانت البيانات فعلا بتتسرب في مايو، فهل نحن على حافة أكبر كارثة خصوصية في تاريخ الإنترنت؟ من بين كل البيانات المسروقة كان في احتمال كبير أن معلوماتك أنت ضمن القائمة: بيانات المستخدمين، تفاصيل الطلبات، عناوين التوصيل والمحادثات الخاصة. ثم بكل وقاحة قالها لين: القرار راجع لكم، اللي يبغى يحذف بياناته يدفع. وهنا ما عاد في مجال للشك. نعم هذا ابتزاز، لكن هذا كان مجرد تهديد فارغ. وفعلا في ناس راح تنسجن بسبب البيانات. الرسوم كانت خيالية: 20,000 دولار لحذف بيانات البائع الواحد، رقم يعادل حياة كاملة عند بعضهم. لكن الخوف خلاهم يدفعون. بعضهم كان محظوظ مثل البائع الشهير بين، كان يستخدم تشفير BGB قوي ومستحيل حتى على الحكومات فك رسائله. لكن العشرات، خصوصا فئة الفي وهم نخبة من البائعين الموثوقين، كانوا واثقين في انكوغونيتو بشكل أعمى، والآن صاروا في فخ ما يقدرون يطلعون منه. الوضع اشتعل. بعض البائعين رضخوا ودفعوا، والبعض الآخر هدد بالانتقام. وفي الخلفية مكتب التحقيقات الفيدرالي FBI يتابع بصمت كل خطوة، كل تهديد، كل عنوان IP مراقب. وهنا ظهر هاج بانتر من جديد وكتب منشور على دريد يشتكي فيه من ابتزاز انكوغونيتو، وقال: لو فعلا تم تسريب البيانات فهذه مصيبة. هذا معناه أنهم يعرفون أكثر بكثير مما يدعون.
الرد طبعا ما تأخر، لين أول فرعون هدد بشكل مباشر: خلال 24 ساعة نبدأ بتسريب معلومات البائعين. لكن هج بانتر ما ارتبك، طلب من لين ينقل محادثة لخدمة مشفرة على موقعه. وهنا بدأت اللعبة الاستخباراتية. هج رجع بالزمن، فتش في تاريخ لين، بحث في تدويناته القديمة، ولقى شيء غريب جدا. قبل سنوات لين كتب عن عقد الاكس ام ار او المونيرو، وهي نقاط في شبكة التشفير الخاصة جدا للعملة. لكن لما بحث هج عن هذا العقد ما لقاها إلا في موقع واحد فقط، الموقع الشخصي القديم للين. فهل هذا كان خيط كشف هويته؟ أو يمكن أكثر بكثير، فجأة لين نشر منشور غريب: كل اللي صار مجرد كذبة إبريل. التهديدات والابتزاز، رسوم حذف البيانات، كلها مزحة. لكن هل فعلا كانت هذه مجرد كذبة؟ أو كانت حيلة للهرب من الضغط بعد ما شاف نفسه متورط مع هج بانتر؟ الناس انقسمت من جديد، لكن الواضح هج بانتر أنقذ الكثيرين، والابتزاز توقف والموقع بدأ ينهار. ومع نهاية القصة نرجع لتاريخ مأساوي في عام 2022. الاف بي اي فعلا داهم خوادم موقع انكوغنيتو، واي شخص اختفى بعد وقتها، وهو اليوم آمن من التتبع والملاحقة. لكن لين تحول من ضحية متمردة إلى مجرم رقمي محترف. رغم كل شيء لين ما زال ملاحق من الاف بي اي، لكن بفضل علاقاته القوية مع الحكومة التايوانية صار تسليمه شبه مستحيل. فهل ينتظرونه يخطئ؟ أم فعلا فاتت الفرصة؟ والمعلومات اللي جمعها هل فعلا انحذفت ولا تنباع بهدوء في مكان مظلم جديد؟ في صباح 25 مارس في 2024 على شاطئ منعزل في جزيرة سانت لوسيا الكاريبية، كان لين مستلقي على كرسي تحت أشعة الشمس الدافية قدام لابتوبه، وأصابعه تتحرك بهدوء. الجو كان هادي، الأمواج تلعب على الرمال، لكن لين ما كان هناك عشان يرتاح، كان يكتب ملاحظات لندوة راح يكون هو المتحدث الرسمي فيها. الموضوع العملات الرقمية في عالم الجريمة. أذكى المجرمين مو هم اللي يهربون، بل اللي يقدرون يظهرون كخبراء، وربما لين صار الأذكى بينهم. لكن ما انتهت القصة عند الندوة، بل بدأت فصلها الأخير. المكان جزيرة سانت لوسيا، الحدث ندوة في الأمن السيبراني والجرائم الرقمية، الممول السفارة التايوانية، والجهة المنظمة شرطة سانت لوسيا. صدمة طبعا أكيد، مجرم ويب مظلم مطلوب من الاف بي اي يقدم تدريب أمني رسمي. كيف صارت هذه؟ لكن كانت الصورة كافية لهز ثقة أي شخص. صورة لين بنفسه كانت على الشاطئ، البحر خلفه وهو يكتب في اللابتوب: أقدم لكم على مستوى دولي في الأمن السيبراني. مشهد يبدو من نسيج الخيال، لولا أن البوست نشر فعلا على حساب الرسمي في لينكن. ما بعد التدريب ما حد يدري. الهمسات في مجتمع السايبر كانت تقول لين ما كان هناك بس عشان يقدم تدريب، كان في شيء أكبر، شيء خارجي مرتبط بثروته الغامضة، ملايين الدولارات مصدرها لا يزال مجهول. لكن جهة واحدة فقط كانت تراقبه في كل شيء: مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي الاف بي اي. كانوا يراقبون بصبت كل تذكرة طيران، كل إقامة فندقية، كل حركة. والغلط الكبير لما لين حجز رحلة عودة لتايوان وفيها محطة توقف في أمريكا، وتحديدا في مطار جون اف كينيدي نيويورك الساعة 9:50 صباحا. الطائرة تهبط، الركاب ينزلون، لين يتمشى في صالة المطار، يمكن يبي ياخذ قهوة أو يحرك رجوله. لكن اللي ما كان يدري عنه هو أنه الاف بي اي كانوا مستعدين له بالدقيقة والثانية، وفي لحظة انتهى كل شيء. رجال الاف بي اي حاصروه وما أعطوه فرصة حتى يلتفت، طلبوا منه يركع على ركبته، وفي ثواني انطوت صفحة مطاردة استمرت لسنوات وتعب. لين كان لاعب أساسي في عالم الويب المظلم، شارك في بيع المخدرات بمبالغ تتعدى مئات الملايين، عمليات احتيال منظمة، ابتزاز الآلاف من الضحايا، تشغيل أكبر بنك رقمي وهمي في التاريخ.
ورغم ظهوره في مؤتمرات وتقديمه كنموذج للأمن السيبراني سقط، وسقوطه كان مدوي. اليوم لين خلف القضبان في واحدة من أسوأ سجون أمريكا، محكوم عليه بسنوات طويلة بلا أي أمل في الخارج. ومجتمع الويب المظلم انفجر منتدى دريد بالسخرية. المستخدمين كانوا مصدومين من كمية الغباء في نهاية هذا العبقري. قضيت حياتك تتحدى الاف بي اي وانمسكت لأنك حجزت رحلة توقف في أمريكا. الدرس اللي نستفيد منه في عالم الجرائم الرقمية، حتى أذكى العقول تسقط بخطوة غبية واحدة. بس سؤال يبقى يطاردنا في كل اللي سمعناه: كيف شخص بهذا الحجم بهذا الذكاء يفضح نفسه بهذا الغباء؟ هاكر ويب مظلم عنده سوق خاص وينشر علن على تويتر تحليلات السوق، ويضيف رابط مباشر للنشاط الإجرامي. كان يصرخ للعالم شوفوني. حتى تويتر ما سكت والناس بدأت تستهزئ فيه. كيف تدعي الاحترافية وتكشف نفسك بهالشكل؟ لكن ترى هذه ما كانت الغلطة الأولى. في بداية مسيرته نشر فيديو يشرح كيف حمى موقعه من هجمات دودو أوس. كان يقول: أنا هنا تعالوا قربوا. وما ننسى هو بنفسه عرف عن نفسه: اسمي لين جانج، طالب جامعي، أشتغل على الواجهة الخلفية وعندي شغف بالبلوك تشين. طيب وين كانت الخصوصية؟ وين التخفي؟ وين الحذر يميز أي هاكر؟ اللي واضح أن الغرور غطى عليه، حس بنفسه أكبر من القانون، محصن بخبرته وبالشهرة اللي صار يلاحقها. بس النتيجة شاب عمره 23 سنة احتمال ينحكم عليه مدى الحياة. كل أجهزته تمت مصادرتها، مفاتيح ومحافظة الرقمية حتى حسابات السرية، وما عنده أي ورقة ضغط يساوم فيها الاف بي اي. السؤال الحقيقي: هل كان يقدر ينقل وما ارتبك هالخطأ؟ ولا هو ضحية الغرور والتهور؟ قصة لين فتحت أبواب كثيرة. الويب المظلم فعلا يعطي شعور كاذب بالأمان. هل كل من يدخل هذا العالم ينتهي بنفس الطريقة، أو أن المسألة بس وقت قبل ما تنكشف الوجوه وتسقط الأقنعة؟ اللي نعرفه أكيد أن قصة لين ما كانت الأخيرة، لكن بدون شك هي من أغرب وأقوى وأكثر القصص اللي سمعناها عن الويب المظلم. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا القصة لهذا اليوم. أتمنى تكون قصة عجبتكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتدعموني باللايك لو عجبكم الفيديو. والسلام عليكم، كان معكم سيف، إلى قصة جديدة نلقاكم.